هذه القصيدة مناشدة لجميع قبيلة وايل العنزة لاعتاق رقبة سعيد بن عواد العنزي. أقول فيها: يقول الزير بن عمي مهلهل وقلب الزير قاسي ما يلينا، وحنا قوم من ذاك المظفر رضا الأعداء ولا ما علينا، وحنا قوم لا منا زعلنا نهد صروح كسرى لا غزينا، وحنا قوم وايل لا غضبنا تشيب الروس منا لا انتخينا، حكمناها من الصمام حتى فرات الشط خضناه وروينا، لنا التاريخ يشهد والشواهد من العبرة تصوت ليلينا، وحنا قوم ما نرضى الغبينة ولا نرضى نزول الذل فينا، نموت عزاز من ربي خلقنا ولا ينضام بالسجن السجينة، يصيح الشايب اللي قال تكفى وحنا حزام درع المنتخينا. ألا يا بنت كسب المدايح عن الأمجاد ساعة ما غفينا، ملوك الجن سدناها وسدنا ومنا قوم عاد الغابرينا، وقوم شعيب حنا لانتسبنا وحنا حبار موسى الأولينا. إذا التاريخ قال عيال وايل يميل عقال راسي لليمينة كامش العنزي.